المرجلة في نظرتي مع شايبك ويا العجوز، لا تعقهم ثم برهم عساك بجنة تفوز. بيع الثريا بالثرى في نظرة الجاهل تجوز، ووسط القبر منها عليها اللي دفن من جالها. اصبر عليهم بالرضا صبرا مثل صبر الجمل، وان شفتهم قل الجدال لبن داش الا الحمل. ترى الجزاء عند الولي يجيك من جنس العمل، بكره عيالك وانتظر من كالها يقتالها. والمرجلة في نظرتي اخوك عونك عزوتك، اقبله لا ترى عليه ولا ضده خزوتك، ولا تغتصب حقه عبط ولا تحده نزوتك على الغبينة والطمع وقت العسر برجالها. اخوك عضك فدوته ما يملكه كفك حلال، لا تكسره لا تخسره تحرجه تو الرجال، ولا يفرق بينكم كثر الطمع وقل المال. دنيا بدونك يا الاخوي شين توك فالها. والمرجلة في نظرتي حق الرفيق تقدره، تاقف اللي يحتاجك معه وان حدرك لا تحدره، له الاولى والثانية والثالثة ثم صدره للشرهة اللي من شرح حط بيديه حبالها. ترى ابن عمك فزعتك في ضيق ولا في سعة، غنوا بها فيما مضى شال الجمل كم 4، في كف مع كف قوة شر يجيها تدفعه، وش اليمين اللوحة والعطب شل شمالها. والمرجلة في نظرتي حق الخوي زد بلوفة، اعذره ود زلته ولا جيله منقفه، فإن كان زل وزادها على النقا قل له كفى، الله غني عن الجمل والحله وجمالها. لا صار للخوة طريق ضيق نكب الطريق، خلاصها ما عابه كل يشجع له فريق. باللي ما تلحق شرهته فعلا على العهد الوثيق، انها على رغم الوفا ما يعصب دسمالها. فنجاد حظك بجودي فرخص له اللي ما رخص، كم من خوي يصح اخو غيري يقوله من بخص. الناس ما هي لثقلت ثم شافها مالت قحص، صبرك الحملة وحمل وحمولها لجمالها. والمرجلة في نظرتي حق النسيب الثمنة، والصدق ما له من ما فيه عذر وسمنة. قد قالها من سبقني مشقر على الراس وصنه، جد العيال وخالهم وهناره وعيالها. ما هو بيوم ان النسب من ولا لك منه بد، خسران من هو ناظر المناسبة خصم وضد. ادر النسب واليا حصل قاصر ما تغليه مد، وما سمعني جدها يا علي يسمع خالها. ولا تطيع فيها اهل الردى ولا تشاور به مرة، ما حد بيشره على المرة عليك من يشره شره. كل وعلمه باقي له هو بسط المقبرة، عليك ويا الغانمة والجيدة وامثالها. والمرجلة في نظرتي بنت الرجال تصونها، لا تسبها في أهلها في شكلها في لونها، لا تحسب انك خدتها ما عادهم يبغونها، اما حياة برا ولا الطلاق اشوالها. والمرجلة في نظرتي ما عشت لا تقطع رحم، قد هي رحم على اسمها وانت وهي دم ولحم. عمر طويل رزق كثير اغنمها يا ما لا شحم، ولا حلف رب العباد بقطع عبد الله لها.